يطرد لسيا سمحت الدوارة على خاطرك باتوا العيون سهرة يا باهية في ناسك يا مبيضة يلي البياض الباسك ورصاص راس اللي في تالي راسك لكيدك إن شاء الله ما يتم مسي عليكم بالخير ومسي بالخير على كل مشاهدين قناة ليبيا بانوراما وربي يتقبل مني ومنكم إن شاء الله ونرحب بكم في حلقة جديدة برنامجكم عروس البحر. فعروس البحر كانت في صناعات معروفة ومنها طباب الإقصاع اللي كان يلوذ في زنق حارتنا وكان يلوذ ويعيط ويصيح طباب إقصاع طباب إقصاع وكان تسمع مولات البيت وتبعت ولدها لما يختار زاوية في هذيك المدينة باش يبي يطبب القصاع واللي هو باش يصلح القصاعي. كان عنده عدة بسيطة اللي هي مسميرات ويولع النار ونوع من الحديد اللي كنا نقولوه لحنا الشيركو باش يصلح بيه قصعة اللوح لما تكون فيها عيب. لكن من الصناعات اللي كان لها استقرار ولازم ما يقدرش يطلع موجود في مكانه وما يقدرش يطلع من مكانه اللي هي صنعة النحايسي اللي معروف في سوق المشير اللي هي مصنع من سمعات ويا مصنع من طناجر ويا مصنع من اليايين ويا ما قصدر القدور متاعنا واللي هو كان صعب انه يلود في زنق الحارة واللي قال عليه الحريري ينحايسي احكي ولو بالنعتة ينحايسي احكي ولو بالنعتة وخلي النحاس يقول كيف صنعته احكينا على اعمالك وكيف النحاس رطابلك ورضالك تخليه صفرة من جيل جيالك ودورك وقدر وكاس حلو وبدعته وهلال صمعة وكل ما في بالك الله يرحمه جدك عطاك النعتة جدك عطاك الصنعة اللي الناس بيها كلها مقتنعة تقصدر وتنقش فن يصعب صنعة وحافظت لجدودك خبر ما بعده صنعة عليها هلبة بشر ممتنعة بالرغم انت بابها شرعته احكينا على البرمة وعلى الطنجرة بكسكاسها محترمة وقصعة معاليان وصلوا جرمة ونحاس لما طاوعك بدعته انت صوابعك بالفن صارت ورمة ما بخلت بيها على البشر وزعته وقاعدين في برنامجنا الحلو متاع البقالات اللي وعدناكم بيه من أول حلقة في كل نهاية حلقة حتسمع 12 بقالة على كل شهر من يناير لديسمبر وحتكون معاكم وقبل ما ننهو حلقتنا حتسمعوهم إن شاء الله وفي النهاية ما فيش اللي نقول لكم إن شاء الله ما هناك غير الود إن شاء الله ما يغيب عنا حد وإن شاء الله يم المياه مسماح لا موجعة ولا فراق ولا صد. السلام عليكم. نزلت لقاع البحر لقيت ثلاثة خطاب، واحد فارس الفرسان والتاني كاشف الأحلام والتالي يتمناك في يوم من الأيام. كيت لين سمعني الطير في عشة وتمنيت نتلاقى مع الغالي اللي توحشته. النور نور والنور عيني، طقطقوا على الباب وجيبولي العزيز علي، نتمنى من ربي يطلب يدي من أمالية. حبك ديما مغروم وعلى خاطرك قريت كل العلوم، وعلى خاطرك نخلي السحاب سلوب نركب ونجيب لك عقد النجوم. زينة وزينك فتان نبيك يا كحيلة العيان، نبستي الحرير واللؤلؤ والمرجان، حبي ليك ما شاف عنطر زمان. يا مولات جنان عيونك زرق وحواجبك سود زي الليل، قلب حصل عندك وما لقيت لك حيل. زينة الشعور وكحيلة العيون نبيها وكن نخسر عليها مليون. ركبت فوق الحيط وقلت لي محبوبي راك تنساني، اللي والله ما ننساك ومحبتك في قلبي زي الجمر الحقاني. يا ليلتي يا عنقود الدوالي سبع أيام وسبع ليالي، ما ضقت نعمة ولا حاجة تحلالي، ما عرفتش من غرامي والله من هبالي. غرست شجرة الرمان وسقيتها لنورت وجابت التمار، ودعيت ربي إن شاء الله يجمعني بالغالي وسط النهار. طير يا حمام وما ترتاح وانزل فوق الحيط العالي وفوق شجرة التفاح وامشي للغالية بنت الناس الملاح، ولها قلبي حصل عندك وما لقيتش المفتاح. لبست عقد السعد اللي بنجوم وعطيتها وعد ما نفارقك شيوم.
يا طرابلس يا سمحت الدوارة، على خاطرك باتوا العيون سهرة. يا بياع في ناسك، يا مبيضة يلي بياض الباسك، ورصاص راسي اللي